انه اكو هواي خدع بلعبه ماينكرافت، واقصد بيها خدع التيك توك، بس هل هي حقيقيه؟ مثلا اذا حطينا TNT جوا المي وشعلناها ما راح تتفجر، بس اذا حطينا TNT وشعلناها وخلينا فوقها رمل راح تتفجر. وباول خدعه شنو يقول؟ نجيب من هاي البلوكات التضوي ونحط عليها الاسفنج ونحرقها من فوق، ونخلي مي ونار، ونحط نرجع نحط مي ونحط اسفنج، وهم نرجع نحرق ونحط مي، يعني صارت بوابة نذر على شكل مي. كلش حلوة الفكرة، خلينا نروح نسويها. نحتاج من هذا اللي يضوي ومي، جداحة واسفنجة sponge. لازم نسوي تصميم على شكل بوابة نذر ونرتفع بالارتفاع هالقد. هي هاي بوابة النذر. خلى بالنص اسفنج ورجع حرقها من فوق وخلى نار. مو ليش ما قاعد تضبط؟ نحط من الاسفنج اثنين، وراها نحرق، تمام. وراها شنو؟ نحط بلوكات مال مي. okay، بعرتها. خلينا نعيد، خلينا نصعد بعد بلوكين، نخليها هنا. ماكو شباب، نفس الشيء. اول خطعة شنو؟ اول خدعة كذبية، ضحكوا علينا من اول شيء. ثاني خدعة شباب، سوى بوابة نذر وكسرها وخلى عليها emerald ومشتغلة، بوابة نذر من emerald. متخيلين هذا الشيء؟ يلا نسويها. هاي مال نذر، ونجيب العين ونجيب ال emerald. ايش ايش؟ وهيك يعني عمي والله محترف. وشكل شكل شكل، واحد اثنين ثلاثة، اشتغلت. هسه المفروض اول ما اكسر هاي واخلي emerald لازم تكون هاي الفتحة بعدها موجودة، اللي هي فتحة ال end. جاهزين؟ واحد اثنين ثلاثة. شكو؟ ليش اختفت؟ مرة ثانية again. ممكن هاي الجهة ما يخلينا، فخلينا نروح من الوسط. ممكن لازم اكسرها ببلوكات ال emerald وقبل احط. تقدم الى الامام، نحن معك، انت تستطيع. ضحكوا علينا عمي، ترى والله ما يصير، والله صرنا. الخدعة الثالثة، كسر مسافة 5 بلوكات و4 جوه، خلى لافا وخلى من هاي مال عنكبوت و chest. هاي اتوقع راح تصير، المفروض تصير شباب لان سهلة مبينة. 5 بلوكات نعد، 1 2 3 4 5، وهاي نفلشها كلها وننزل 4 بلوكات. هاي 2، هاي 3، هاي 4 تكون. خلى لافا بكل مكان، ملى المكان لافا، بس خلي اسد هاي الحفرات. طنق طنق، حلو. ملى المكان لافا يعني بشكل متساوي. لازم ابني، خلي نحط خيوط العنكبوت. اتمنى لو قاعد اسويها بالطريقة الصحيحة يكون هذا لي جوه. حلو، لك غير لو ينزل، لك تنزل وراها نكسر هاي ونخلي هاي، خلي من هاي تكتب. باقي نحط chest. ها شنو هاي؟ اي هسه يلا، هسه يلا اشتغلت. مو اقول شباب احل المشكلة وارجع لكم. شباب بقى ما عرفت اسويها، يلا عادي عادي تقبلون. جاهزين؟ 1 2 3، يا الله. ايه مرة ثانية، مرة ثانية. اوه زحلقت زحلقت. wow شباب صارت الخدعة، فشلنا فشل ذريع بهاي الخدع، بس انا متأكد انه هاي الخدعة مستحيل راح افشل بيها. اول شي كسر بلوكات تقريبا 3 في 3، وخلى من هاي تسحب، وخلى chest، وخلى هذا واللي رمش، وخلى هاي الدواسات، وخلى عليه bucket مي، وحط السنارة بنص شباب، والسنارة قامت تصيد. معقولة تصير؟ okay شباب، هسه اول شي راح نكسر هاي البلوكات، 3 في 3، ونحط من هذوله وبكل مكان، وهنا نخلي مكان لل chest، ونكسر فتحتين، 1 2. هسه ننزل ونحط هذا جوا القاع. هسه نحط من هذا ونحط هاي الدواسات، ونخلي ال bucket مال مي هنا. wow صار نفس اللي بالمقطع، معقولة راح تضبط؟ هسه نجيب هاي السنارة ونحطها بنص هاي. جاهزين؟ والله صارت. 1 2 3. ايه مو المفروض اصيد؟ لو شنو؟ والله يمكن كل شيء قاعد اسويه غلط، ما ادري هي الخدعة كذب، كتبوا لي بالتعليقات. والله يمكن كل شيء قاعد اسويه غلط، ما ادري صح. okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون هذا جاب pickaxe diamond وحط بلوكة diamond. طلعت diamond، وحط iron وجاب pickaxe iron كسر بيها طلع iron، وجاب gold وكسرها pickaxe gold ما طلع ولا شيء. تتوقعون تصير ويانا؟ نجيب iron، gold، diamond، ونجيب iron، gold، diamond، نخليها survival. نكسر ال iron، حلو، طلع iron. نكسر ال diamond، لازم يطلع diamond هسه. حلو، طلع diamond. هسه لازم اكسر هاي وما يطلع ولا شيء. جاهزين؟ واحد، اثنين، ثلاثة. wow، هاي الخدعة طلع صدق، والله العظيم صدق نجحت. دقيقة، خلينا نعيد. Diamond، iron، gold. مستحيل، ما عبالي والله يا ولد. هسه راح نكسر ال diamond، حلو، طلعت. هسه راح نكسر ال iron، حلو، طلعت. هسه راح نكسر ال gold بال pickaxe ال gold. مستحيل، معقول اكو هيك شيء؟ اختفت البلوكة شباب، مستحيل. هاي الخدعة 100% صح. منو كان يعرف؟ هاي اول خدعة نجحت، let's go. مثل ما قاعد تشوفون شباب، كسر ثلاث بلوكات، حط هذا وحط redstone وحط كوارتز وحط هيك، حط stack هنا وحط stack هنا. wow، صارت حرب مال نار. تتوقعون تصير؟ تعالوا نجرب. اول شي كسر ثلاث بلوكات وحط من هذا sticky piston وحط بنصها redstone، وهسه نحط كوارتز من النص ونخلي هذا يا ولد، هذا ابو الوجه، خليه من النص فيكون منه نقطة حمراء ومنه وجه مبتسم المفروض. حلو، هسه نحط بلوكتين هنا وهنا، ونرجع نحط منه هنا وهنا، ونحط هنا ونحطه هنا. هسه نحط من هذا اللي يرمي اسمه fire، نحط stack هنا. هسه شباب، اذا احط هاي واشغلها راح تطلع نار كلش كبيره نفس ما طلعت بالمقطع. فجاهزين؟ واحد، اثنين، like، حطوا like شباب، حطوا like. واحد، اثنين، ثلاثة. wow، والله حلوة. شوف شوف شوف، عبالك حرب. هاي راح تفيدني بال survival لما نعلن الحرب على ال villager. كنتوا تعرفوها لو لا؟ اكتبونا بالتعاليق. let's go، قامت تنجح عندنا خدع. الخدعة يا ولد المدري قد. شوفوا شنو سوى شباب، حاط bucket وجاب بلوكات حلوه ملونه وحاطها بشكل عشوائي وصارت مثل الدوامه. تتوقعون تصير؟ يلا نجرب. ما اعرف شلون سواها بس اظن هيك. هسه شباب راح نحط مي هنا وهنا وهنا وهنا، صار مجرى واحد. واحط هيك واحط هيك واحط هيك واحط هيك واحط هيك. يلا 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 يلا، افتروا افتروا شباب، افتروا. خل احط من هنا. اشلي لا حد يسويها. مثل ما شفتوا شباب، وصلنا نهاية الخدع. نهاية الخدع شنو؟ نهاية المقطع. اللي يريد ينطي الخدع خلي منشني على التيك توك، رابط حساباتي كلها بالوصف على مود تفيدوني وافيدكم. يلا الدعبل.